عندنا شحن بالقطعه لكل المحافظات، كل محافظات من اول اسكندريه لاسوان 80. نورتونا. كلاسيك مستورد مبطن فرو، حاجه مبطن 20 جنيه. ده اللي هو 70 ده كده ب 300 جنيه ب 100 جنيه يا جماعه. ده الجاكيت الاسباني المستورد ب 250 و 100 جنيه يا جماعه، لحد المقاسات الخاصه هارلي تبطين حد 3 اكس عامل 100 جنيه، معانا شغل لوكس ب 650 جنيه جوخ، ب 100 جنيه سويت شيرت مبطن يا جماعه لوكس 250 جنيه، بس كل ده لوكس ياب ب 100 جنيه لحد 3 اكس. انا عايز اقول لك تحفه. تمام. ده ب 150 وقلنا عامل 250، ده ب 150 جنيه غطس مبطن بولر. ده برضه 350 بس ده مقاسه اكبر ب 120. اللي ده عليه طبعا ب 250 جنيه ووتر 5 اكس ب 100 وكام؟ كل ده 450 جنيه مقاسات خاصه لحد 6 اكس 170 150 جنيه. كل شغل تطريز كده عامل معانا 180 كده، كل ده ب 300 جنيه. الحاجات مكسره وموديلات مكسره على 100 جنيه. كل ده طبشين قطيفه برضو يا جماعه بقى ب 100 جنيه. كل ده طبشين قطيفه من جوه تحفه، ده خفيف وخربشه كده ب 100 جنيه. او كل ده ب 350 ده تحفه. ومن هنا يا جماعه كده تطريز خامه رهيبه رهيبه، حلو قوي قوي يا شيك. حاجه شيك حلو قوي قوي وتلبس تحت في زي بمب مستورد يا جماعه. تطشين قطيف 80 180 جنيه. كل ده ب 50 جنيه مستورد يا جماعه. 250 جنيه ده الاسباني يا جماعه، ده دبل فيس مستورد ب 350 جنيه. كل ده ب 50 جنيه مستورد، ده مقاسات خاصه يا جماعه. بندكس تطشين قطيف 7 اكس ب 350 جنيه، حلو قوي قوي. ده ب 300 جنيه. فيس ب 550 جنيه، ده مستطيل تطشين فرو كله، ايه الجمال ده. البيك سايز ب 550 جنيه، دبل فيس يا 50. بصوا ب 200 جنيه ده جوخ تطشين فرو من جوه عامل معانا 200 جنيه. اكسل 7 اكس ب 550 جنيه مستورد دبل فيس يا ده ب 350. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. النهارده عند البيت السوداني اقوى عرض جواكت يا جماعه، الفيديو اللي طلبتوه كتير في التعليقات هنبدا فيه النهارده. النهارده معانا جواكت لحد البيك سايز، النهارده معانا عالي جدا جدا. كل الشغل اللي هنا يا مستورد يا اما لوكسيات. تابعوا الفيديو للنهايه وما تبخلوش علينا بلايك وشير، بحبكم في الله. ويلا بينا نشوف عروضنا واسعارنا النهارده. كل موسم وانتم بخير طيبين وشتويه سعيد عليكم ان شاء الله، وربنا يجعل الموسم خير عليكم وعلينا علينا وعلى كل المتابعين باذن الله. والسنه دي ان شاء الله احنا جايبين اسعار طبعا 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 ارخص من الامطره والمستوردين وكل تمام. تجار الجمله، لان من السنه اللي فاتت الناس لغايه النهارده بتكلمني على الجواكت السنه اللي فاتت اللي احنا عملناه الفيديو اللي عملناه السنه اللي فاتت، جبناها لكم باسعار السنه اللي فاتت. تمام. وعايز اقول لكم كمان موديلات جديده وكوليكشن كبير خالص باذن الله، وخامات يا شغل مستورد يا خامات مستورده وتقفيل مصر بالظبط كده ان شاء الله. تمام. يعني هنعجبكم، واللي هيجي النهارده وبكره وبعده باذن الله يحكم لنا على الخامات ويكتب لنا في التعليقات. وكل اللي هيعمل شير لي مفاجاه عندي خصوصا، يعني كل تمام. اللي هيعمل شير وهيعمل لايك وهيعمل كومنت ليه مفاجأة في الفاتورة بتاعته إن شاء الله، خصم حلو بإذن الله. وسبسكرايب للقناة بإذن الله. تمام. هنبدأ بإيه معانا؟ نبدأ النهاردة إحنا عندنا من 50 جنيه، من أول 50، إحنا قلنا 45 من أول 50 جنيه. أندر 45 إيه معانا؟ عندنا 45 بادي بس. تمام. بس طيب ده معانا بكام؟ 50 جنيه النهاردة ب 50 جنيه. ده اللي هو البيكا بالظبط كده، بس ده بيكا مقاسات يا جماعة، وينفع تحت جاكيت، ينفع تحت قميص، حاجة محترمة. طب يعني. تمام. بس أنا عايز أقول لكم حاجة، إن ده مقاسات كمان، ده لوكس. شغل لوكس يا جماعة. 50 جنيه. طب والله حلو قوي. مش ده تمن. طب استنى لنا بقى. داخلية ده زراير، ده زراير وده راوند اللي هو الحوض. بالظبط. وكل ده ب 50 جنيه مستورد يا جماعة. 50 جنيه كل ده. كل ده مستورد، مقاساته لحد كام معانا يا بنات؟ لغاية 2 اكس. لحد 2 اكس ب 50 جنيه. 2 اكس ده عرض لمتابعين ام مكه ان شاء الله. السنه دي هنعمل فيديو جامد للشتوي باذن الله، هنزعل حد زي السنه اللي فاتت باذن الله. كل ده ب 50 جنيه مستورد يا جماعه، بيكا باشكاله كلها. عايز اقول لكم انتوا هنا بتاخدوا مستورد بثمن اللوكس العادي، يعني حاجه كده تحفه. تمام. ب 50 عندنا شحن بالقطعه يا بنوك برضو بالظبط كده، لجميع المحافظات اي عدد هنشحنه ان شاء الله. تمام باذن الله. سراجل الاقصر هنا اي محافظه اسوان هنشحنه، من بحر للصعيد زي ما بنقول بالظبط كده. تمام. ده اندر شيرت قطن 45 جنيه. ده ب 45 جنيه. 45 بص يا جماعه، ده ب 45 جنيه اندر شيرت قطن مستورد. عايز اقول لك مقاساته لحد كام؟ لغايه 2 اكس و 3 اكس. لحد 3 اكس. تمام. 100 جنيه. ده ب 100 جنيه. لا استنى لنا كده بقى، عرض الموسم والله بجد. لا بص الطاقة حلو قوي قوي. كل ده ب 100 جنيه. ده عرض لحد 2 اكس. لحد 2 اكس و 3 اكس. ب 100 جنيه يا جماعة. بصوا لحد 3 اكس عامل 100 جنيه، معانا شغل لوكس ببلاش والله العظيم حلو قوي. سويت شيرت النهارده بثمن تيشيرت صيفي ب 100 جنيه. تمام. ب 100 جنيه سويت شيرت مبطن يا جماعه لوكسيات. عايز اقول لكم البيت السوداني السنه دي هيدلعكم بجد والله العظيم. هندخل دلوقتي على الجواكت والسويت شيرتات. كل ده ب 100 جنيه يا جماعه، لغايه 2 اكس و 3 اكس. بصوا كده معانا مطرز، كل ده لوكسيات ب 100 جنيه لحد 3 اكس. الشغل ده كله تطريز كده مش طباعه كمان، وفي حاجات طباعه. كل ده ب 100 يا جماعه، ب 100 جنيه. كل ده ب 100 جنيه لحد 3 اكس ب 100. وعندنا بعد كده الحوض الغطس. الحوض الغطس 130 جنيه. ده حوض غطس ب 130 جنيه. ده غطس يا جماعه.
وده كله مبطن. حاجه مبطنه حلو قوي. لا كله تبطين، ده اللي هو المكستر بالظبط، الوبره المكستره يا جماعه مش ميلتون. حلو قوي 130 جنيه لحد 3 اكس كل الالوان، النبيتي والرصاصي والاسود والكحلي. بصوا غطس موبر يا جماعه بولر ب 130 جنيه 130 جنيه حلو جدا جدا. والكابيشو برضو ده 150 جنيه، ده ب 150 جنيه 130 و150 تمام، ده ب 150 جنيه مبطر برضو بولر يا جماعه، تبطين بولر ده 150 جنيه كل ده ب 150 جنيه غطس مبطن بولر زي ما انتم شايفين ب 150 جنيه تمام. انا عايزه اقول لكم بقى ده لا يوبر ولا ينسر ولا الكلام ده خالص، اللي هو الغطس ده حاجات اللي هي العجينه 120 جنيه حلو قوي قوي، اللي هي العجينه اللي هي 120 تمام الياقه يا جماعه 120 ده ب 120 الوان منه موجوده كل الالوان الاصفر والاحمر والابيض. ده مستورد؟ طبعا عجينه مستورد يا جماعه، كلها مستورده حاجات نظيفه يعني تمام. ميديم ده يا اما بعد كده مستورد تمام، يا لوكس يا مستورد ب 100 وكام؟ 120 جنيه 120 جنيه 120 جنيه كل ده عجينه يا جماعه لوكسيات ومستورد ب 120 جنيه او ب 120 جنيه لوكس ومستورد ب 120 وكذا لون تمام لحد 2 اكس لحد 2 اكس لحد 2 اكس ويلبس 3 اكس كمان يلبس معانا 3 تمام. والهاب كول طبعا كل المتابعين اللي كانت بتاخده ب 120 جنيه السنه اللي فاتت تمام، السنه ده عاملينه عرض ب 90 جنيه ب 90 ابيض واسود ب 90 جنيه، ده بدل 120 هيبقى ب 90 جنيه. ده العجينه تمام، ده العجينه يا جماعه حلو قوي قوي وخامته تحفه تمام. ده يبقى ب 90 جنيه، ده هيبقى ب 90 بدل 120 الابيض والاسود. بص الاسود بتاعه اهو كل ده ب 90 جنيه تمام. تسلم ايدك، كل ده احنا بنسخن لكم بس للجواكت، يعني ده كله تسخين بس عشان نجيب لكم الجواكت، بنديكم لمحه سريعه ان في اندر شيرت، في هيكولات، في تيشرتات، في شغل كتير جدا. كام عملتوا للمقاسات الخاصه؟ بكامل المقاسات خاصه 170 جنيه 170 جنيه مقاسات خاصه من 3 ل 5 اكس من 3 ل 5 اكس والله العظيم تحفه. ده لحد 5 اكس ب 100 وكام؟ 170 170 170 جنيه كل ده لحد 5 اكس ب 170 بالظبط كده 3 ل 5 تمام من 3 ل 5 ب 170 بالوانه يا جماعه كله ال 5 اكس ب 170 كل ده ميلتون مبطن. انا عايزه اقول لكم بس اللي خد السنه اللي فاتت من البيت السوداني يعلق لنا كمان تحت الفيديو ويقول الشغل عامل معاه ايه بقاله سنه، يعني بقاله سنه كده يقول الحاجات اللي خد اخبارها ايه. 150 170 170 لحد 5 اكس يا جماعه 170 كل ده ال 5 اكس ب 170 اشكال برضو منها سواء الراوند جي او كابيشو زي كده. الكابيشو ده 180 هيزيد، الكابيشو 180 جنيه تمام. الموديلات برضو بس ده كابيشو 3 ب 5 اكس ب 180 180 لحد 5 اكس 180 جنيه كل ده ب 180 جنيه لحد 5 اكس يا جماعه 180 جنيه. بص كده معانا كل ده ب 180 جنيه كله شغل تطريز بس تمام، ارمي ده خلاص هيجي عليه شغل. بصوا انا عايز اقرب لكم بس كنت اقرب لكم التاني، كله شغل تطريز كده عامل معانا 180 لحد 5 اكس. ووسط الجواكت والسويت شيرتات بنطلون ب 100 جنيه ب 100 جنيه ده عرض برضه يا جماعه بنطلون ب 100 جنيه كل ده معانا ب 100 جنيه بدل 170 تمام. ده موديلات كتير كل ده ب 100 بس الكميه محدوده والمقاسات مش كلها متاحه يعني. تمام مقاسات مكسره وموديلات مكسره على 100 جنيه تمام، الرزق اللي يلحق بقى ب 100 جنيه. بصوا الشغل لسه كله بكيس 170 النهارده ب 100 النهارده ب 100 جنيه اللي خدوا يا جماعه ب 170 النهارده البنطلون ده ب 100 جنيه ب 100 جنيه لكل متابعين وممكن ان شاء الله. بصوا كده في يوزد وخربشه ومحجر اشكال كتير كل ده على 100 جنيه كده ده كله التلج ده برده ب 100 جنيه. بصوا في يوزد خفيف وخربشه كده ب 100 جنيه بالظبط تمام. نخش بعد كده على السويت شيرت، السويت شيرت حاجه عاليه شويه مستورده تمام 250 جنيه ده ب 250 جنيه حلو قوي قوي بس عايزه اقول لك تحفه. ومن هنا يا جماعه كده تطريز ده ب 250 ده مستورد معروض على التليجرام تمام، هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق واللوكيشن بتاع المكان كمان. ميديم ل 2 اكس من ميديم ل 2 اكس عامل 200 وكام؟ 250 جنيه 250 جنيه كل ده مستورد. بصوا الجمال اللي جاي ده، طب والله العظيم تحفه حاجه شياكه حلو قوي قوي وتلبس تحت ب 250 جنيه يا جماعه مستورد. بس انا عايز اقول لكم الخامه مش ميلتون، يا اما ملتون وفي حاجه كده يعني فيها حاجه اسمها خامه هايدي من جوه حاجه مبطنه ده اللي هو البندكس بالظبط كده ده بندكس يا جماعه تبطين قطيفه. بصوا كده سويت شيرت بندكس تبطين قطيفه عامل كام؟ 250 جنيه. بصوا كده ده ب 250 جنيه تبطين قطيفه يا جماعه بندكس. بصوا كده معانا ده بيبقى زي الغطس من بره ومبطن كله قطيفه ب 250 250 جنيه كل ده تبطين قطيفه ولا ايه؟ كله نفس البندكس اللي هي الخامه اللي هي المبطنه. لا في مكستر يا جماعه، في مكستر وفي تبطين قطيفه وكل ده ب 250 250 جنيه تمام. تسلم ايديك
تخش بعد كده على الحاجات اللي هي البوكليتات المستورده. اه البوكليتات عايز اقول لك دي تمشي خروج يعني وتمشي ب 180 ده تحفه. بصوا يا جماعه ده تطريز جنيه. ده السنه اللي فاتت كان ب 200 السنه دي ب 180 يعني السنه دي عامل لهم خصم عن السنه اللي فاتت. اكبر نسبه خصم من كل التجار اللي في الامطار. تمام لانه واخدين كميات كبيره كل الحاجات دي موجود منها كميات. ده بكام برضو؟ ده ب 180 180 جنيه. تمام كل ده مستورد يا جماعه ولوكسيات خامات عاليه جدا. بص كده كل ده ب 180 جنيه والوانه موجوده برده على التليجرام. عايز اقول لك اللون اللي جاي ده تحفه. كل ده يا جماعه ب 180 جنيه تحفه يمشي معاكوا تحت جواكت يمشي تحته قميص ترفع له يقه منه كده بيبقى شكله تحفه برده. ده بتاعه المضلع ده المضلع بكام برده؟ 180 مقاسه لحد 2 اكس لحد 2 اكس. ده كده شبك كده مضلع حلو قوي قوي. خامات عجينه كلها جميله تلبس حلو قوي قوي. كل ده ب 180 جنيه 180 بدل 200 يا جماعه. نبدا جواكت بقى يعني ايه حاجه كده عايزاكم تصحصحوا لنا كده في الجواكت. الجاكيت الاسباني اللي السنه اللي فاتت كان ب 400 جنيه الاسباني يا جماعه. احنا عملناه لمتابعين ممكن السنه دي وكل الناس اللي هي زبايننا عملناه ب 250. ده ب 250 جنيه ده الاسباني يا جماعه. استنى لنا ناخد سكرينات كده. ده الجاكيت الاسباني المستورد ب 250 ولا بكام؟ 250 جنيه 250 ده عرض السنه اللي فاتت كان 450 تقريبا او 400 كان في الحدود دي بالظبط كده. بصوا كده يا جماعه بصوا كده ده اللي هو الاسباني المبطن ده مقاس لارج. ده اللارج يعني ده اصغر مقاس فيه لارج اكس 2 وقلنا عامل 250 جنيه يا بلاش. وانا هكمل الفيديو على كده عشان ده مستورد يا جماعه ب 250 جنيه 250 الابيض موجود والوانه كلها. بصوا كل ده ب 250 جنيه مستورد. مش تمن قميص. تمام مش والله مش تمن قميص مستورد فعلا ب 250 الاسود وكل الوانه موجوده الوان وكلها موجوده. بص الاسود بتاعه الاسود والكحلي والابيض كل ده مستورد يا جماعه على 250 جنيه الاسباني المستورد. ده اول مقاس اللي هو اللارج. ده اللارج اصغر مقاس يعني يعتبر يعني واحد قد مثلا 3 4 مرات مش تمام. هو موجود لحد 2 اكس ولا لحد كام؟ لحد 2 اكس. ده يا جماعه عندنا شحن بالقطعه يعني لو عجبكم جاكيت زي ده تقدروا تشحنوه بالقطع عادي 250 جنيه ووتر بروف. استنى لنا كده بس ارفعوا لنا السنه اللي فاتت. بصوا كده يا جماعه ده تبطين من جوه ستان مستورد ولا مصري برضو؟ مصري بس لوكس. مصري لوكس ب 200 وكام؟ 250 جنيه 250 جنيه تمام قميص. كل اللي اشترى قميص من وسط البلد هيجي النهارده يشتري بيه جاكيت. جاكيت ب 250 جنيه يا جماعه ووتر بروف من بره تبطين ستان من جوه تمام كحلي واسود بس على طبعه من ورا. لا بصوا سادة. لا طبعه اهو ده طبعه ده ساده ده ساده يعني سادة. الاسود ساده الكحلي يبقى عليه طبعه والكحلي ده عليه طبعه ب 250 جنيه ووتر بروف يا جماعه لحد 2 اكس تمام. جاكيت من 3 ل 7 اكس ده من 3 ل 7 اكس. استنى لنا بقى اما نشوف سعره والكلام ده كله عامل كام. ده 350 جنيه ده ب 350 لحد 7 اكس يا جماعه جبردين. حلو قوي قوي اسعار السنه اللي فاتت تمام تسلم ايدك. ده ب 350 ده جبردين. السنه دي احنا نبيع ب 450 جنيه 500 جنيه تمام عندنا ب 350 350 350 لحد 7 اكس جبردين يا جماعه. ادي لون وادي الكافيه لون تمام كل ده ب 350. حلو قوي اللون اللي هو الجملي ده متجيب جملي شويه 7 اكس. بصوا يا جماعه لحد 7 اكس ب 350 جنيه ده مصري لوكس برضه يا بنوف. مصري لوكس مصري حاجة لوكس حاجه استثماري مش تمام. مصري مصري هو بيتعمل في القنطره في تمام. في خامات والناس اصلا مستوردين هم اللي بيعملوا الشغل ده. حلو قوي قوي 350 يا جماعه لحد 7 اكس تمام. بلطو استنى لنا اقول السعر وبعدين نرمي 350 جنيه لحد كام اكس؟ بدل 450 جنيه لغايه 2 اكس لحد 2 اكس جبردين بالطو يا جماعه ب 350 بس. ده استنوا بقى كده اه ده طبطين ايه ده الجمال ده؟ ده فرو ده فرو تحفه. استنى لنا بقى ده ب 350 جنيه جبردين مبطن فرو من جوه يا جماعه لحد 2 اكس تمام. معانا ده برضو 350 بس ده مقاسه اكبر ما هو لغايه 2 اكس لحد 2 اكس بس ده طبطين كمان قطن من جوه آه. ده ب 350 تمام 350 ده المقاس الصغير برضو يا جماعه بالطو ب 350 جنيه جبردين جبردين طبطين قطيفه من جوه ب 350 جنيه تمام. تسلم ايديك الجمال ده. ده موديلات كتير كل ده ب 350 كل موديل بالوان ولا ايه؟ استنى لنا بس قبل ما ترمي ده. بصوا كده معانا من جوه عندك زيتي واسود وكحلي ورصاص وكافيه تمام وده برضو 350 جنيه مبطن فرو وجبردين من بره يا جماعه جنيه. تمام الدبل فيس الدبل فيس الناس اللي بتعشقه احنا نتسوقه ب 600 جنيه احنا هنبيعه ب 550 جنيه. الدبل فيس يا جماعه ب 550 جنيه 550 جنيه حلو قوي قوي. ده اللي هو الوشين يا جماعه الوشين اه. بصوا كده معانا
احنا رحنا نسوق الجاكيت ده ب 600 جنيه لكن احنا هنبيع ب 550 جنيه ب 550 لحد كام اكس؟ وجبنا لغايه 2 اكس او 3 اكس لحد 3 اكس. بص يا جماعه ده جاكيت دبل فيس كده ب 300 ب 550 دبل فيس ب 550 جنيه ده مستورد والمقاسات الكبيره ده مستورد صح؟ مستورد طبعا طبعا تمام. المقاسات الكبيره بص المقاسات الكبيره بكام؟ 550 جنيه. يلا المقاسات البيك سايز ب 550 جنيه دبل فيس يا جماعه مستورد مش هنزود على ايه الجمال ده؟ ده جديد ده 550 جنيه مستورد دبل فيس ب 550 جنيه لحد البيك سايز لحد كام اكس مثلا؟ لغايه 7 اكس لحد 7 اكس. طب والله تحفه. بصوا كده معانا 7 اكس 550 جنيه من اكس ل 7 اكس ب 550 جنيه مستورد دبل فيس يا جماعه. المستورد ده كان السنه اللي فاتت 500 جنيه. لا ما انا عارفه انا واخدين منكم جاكيت مستورد والله تحفه 500 جنيه الخاص تمام 550 جنيه زيه زي العادي تمام حلو قوي. الخاص يا جماعه ب 550 كل ده دبل فيس لحد 7 اكس عامل معانا 550 جنيه مستورد كله تمام. الحقيقه بتاع السنه اللي فاتت الناس السويد. اللي كانت عايزه مقاسات خاصه السويد الشموع عملناها تمام ما كانش فيه منه سوق مقاسات خاصه 6 اكس. بصوا يا جماعه 6 اكس شموع تبطين فارو بالظبط ده مصري لوكس مصري لوكس ده 6 اكس عامل كام؟ 450 جنيه ده ب 450 جنيه سويد من بره تبطين فارو كده تحفه 450 جنيه. كل ده 450 جنيه مقاسات خاصه لحد 6 اكس تبطين فارو كله تمام 450 جنيه. بصوا جمال حلو قوي قوي والله العظيم تحفه. استنى لنا كده كل ده ب 450 ل 6 اكس يا جماعه شموع تبطين فارو من جوه تحفه حكايه حلو قوي. 450 جنيه دي مش فلوس تمام 1200 جنيه في وسط البلد كل ده ب 450 جنيه. بصوا من جوه طب كله فرو كده والوانه كلها متاحه بالظبط كده تمام. الجاكيت الهارلي ده مقاسات اللي هي الشبابي الاسود الشبابي. بصوا كده ده طبطين فرو كمان يا جماعه عشان في منه ما بيبقاش مبطن يا طبطين ستان ده ب 400 جنيه ده اللي هو لحد 2 اكس لحد الخاص 400 جنيه يا جماعه لحد المقاسات الخاصه هارلي طبطين فرو من جوه. الشغل ده كله مستورد ولا مصري لوكس؟ حاجه زي السامبوكسات دي سامبوكسات ده ووتر بروف من بره ده مقاس خاص وستان مقاسات خاص 3 6 اكس وعامل كام؟ ده 400 جنيه 400 جنيه لحد 6 اكس 350 جنيه 350 جنيه حلو قوي قوي. الحقوا العروض دي يا جماعه لازم ب 350 جنيه اكبر عدد من الكميه في الفلوس لحد البيك سايز لحد 6 اكس يا جماعه ب 350 جنيه طابطين ستان من جوه ووتر بروف من بره 200 جنيه. عايز اقول لك ده الحكايه ب 200 جنيه حلو قوي قوي. ده اللي هو الجوخ يا جماعه. لا استنى بقى لا ده مسروق فعلا مسروق افتح لنا بس كده افتح لنا كده. بص يا جماعه انت بتقول بكام؟ 200 جنيه هيجوا ياخدوه ب 200 جنيه جري. هيجي ياخدوه يا بنوب ايوه طبعا. بصوا ب 200 جنيه ده جوخ طبطين فرو من جوه عامل معانا 200 جنيه ده ما تسيبوهوش يا جماعه البضاعه المسروق كل ده ب 200 جنيه. بص حلو قوي قوي 200 جنيه كل ده ب 200 جنيه. بصوا يا جماعه طب والله العظيم تحفه ده جوخ طبطين من جوه ب 200 جنيه ده ببلاش ده حلو قوي قوي. ومقاساته لحد 4 ولا ايه؟ لغايه 2 اكس لحد 2 ده تمام مش كل مقاسات متاحه. تسلم ايدك تمام. ده اللي هو الجاكيت الجينز اللي هو البوهية ده بالظبط كده تمام عامل كام؟ هيبقى عداء عالي شويه كام؟ طيب واحنا بنرمي كده 300 جنيه استنى لنا بس جنيه. بصوا كده حلو قوي قوي ده ب 300 جنيه مقاساته لحد كام؟ اي جاكيت جينز لحد 2 اكس لحد 2 اكس ب 300 جنيه. بصوا كده كل ده ب 300 جنيه لحد 2 اكس يا جماعه 350 بس انا والله ما عايز اكسب فيه تمام. كل ده يبقى ب 300 جنيه عشان خاطر المتابعين. بصوا الجمال ده ب 300 جنيه لسه ما نسيناش اللي هيعمل لايك واللي هيعمل شير واللي هيعمل سبسكرايب عشان خاطر ام مكه ليه خصم في الفاتوره ليه خصم على الفاتوره كمان يا جماعه 300 جنيه اللي هيجي يعمل اشتراك للقناه وهو جاي هياخد خصم على الفاتوره استفادوا بقى بالعروض دي كلها شير وابعت لي على الواتس وخد سكرين شوت للشير وابعت لي على الواتس وانا هعمل لك الخصم انا هعمل لك تسلم ايدك. ايه الجمال ده استنى لنا دوره فيه شغل تاني عامل كام ده؟ ده 300 جنيه ده ب 300 جنيه. لا استنى بقى ده الظهر بتاعه كمان مشغول في طبعه كده والكم ميلتون كابيشو شغل عالي جدا ب 300 جنيه 300 جنيه البامب الكات مستورد ده مستورد ما انا عارفه ده حاجه مصارمه وحاجه ده مستورد تحفه حلو جدا. طب تشيل من جوه قطيفه بكام ده؟ 350 مقاسات ايه؟ لغايه 2 اكس لحد 2 اكس بامب مستورد يا جماعه تبطين قطيفه 350 واحضروا الفيديو وشوفوا الشتوى اللي عندنا والله العظيم ان بيجي لي كميه تعليقات على فيديوهات ثانيه البيت السوداني يا مكه يعني البيت السوداني اقول لهم حاضر واحكموا وقولوا لنا يعني نستاهل ان انتوا تستنونا ولا لا. بصوا كده يا جماعه 350 جنيه مستورد بامب يا جماعه تبطين قطيفه معانا كل ده تبطين قطيفه ب 350 لكل الناس بتاعت انتش واجري الترند الجديد انتش واجري مكه بنتي اتمنتو مش عارف ايه كده 350 جنيه بص كده 350 استنى لنا بس اللون ده ده دبل فيس مستورد ب 350 جنيه بلاش ده اللي هو القط يا جماعه بكابيشو حاجه قمر قمر. بصوا كده حلو قوي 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 ويجز الغلابه هيلبس من ده ان شاء الله. بصوا كده الجمال ده
وعايزه اقول لكم تحفه والله العظيم، مقاساته كبيره. الواد بتاع تموندو ده اللي ده المفروض دبل فيس. بصوا كده، ده دبل فيس يا جماعه، عامل معانا 350 جنيه مستورد، مستورد لوكسيات. بصوا كده الظهر معانا، ادينا الظهر كده بصوا حلو قوي، كل ده ب 350. ظهر وش اسود ساده، وش فيه لمعه زي كده، كل ده ب 350، كل ده مستورد يا جماعه. مقاساته لحد كام؟ لغايه 2 اكس. لحد 2 اكس. هنقف دقيقه بس رفع الاذان ونرجع لكم تاني. رجعنا بعد الاذان بقى، معانا القط الجبردين، قط جبردين بطن فرو. بصوا تبطين فرو وكله، ايه الجمال ده؟ ده لحد 2 اكس، ده مستورد. عامل كام ده؟ 300 جنيه. ده جبردين تبطين فرو ب 300 جنيه. الكافيه او البيج والزيتي لحد 2 اكس، لغايه 2 اكس 300 جنيه. لحد 2 اكس يا جماعه ب 300 جنيه مستورد. الشموع الشبابي، الشموع الشبابي حاجه كده شياكه. بصوا كده، انا عايزاك بس تجيبه لنا كده شويه عشان يبان. ده اللي قفر وعامل كام ده؟ طيب 350 جنيه. ده ب 350. والله ما اعرف، ممكن يكون عليها ب 350 بس هبيعه ب 300. بصوا لحد كام اكس؟ طيب استنى لنا ناخد سكرين على ده. ده لحد 2 اكس، شموع من بره مستورد ب 350 جنيه. تمام، لغايه 2 اكس. لحد 2 اكس برده 350. بس عايزه اقول لكم ده تبطين فرو، ده موديلات كتير يا جماعه. بصوا تبطين فرو مستورد ب 350، قطيفه من بره، ده يا بلاش والله. ده الكلاسيك اللي هو الخاص، او ما ينفعش نرفعه كده ناخد عليه سكرين. غصب عننا غلى. بقى بكام ده؟ ده هيبقى 750. ده ب 750 لحد كام اكس؟ بس غصب عننا لغايه 7 اكس. لحد 7 اكس ب 750. يعني ده تاني مقاس 4 اكس. تمام. 750 ده كلاسيك مستورد مبطن فرو، حاجه مبطن قطيفه يا جماعه، تحفه تحفه. ده 7 اكس، في ناس كتير خدوا منه السنه اللي فاتت وعجبهم قوي. برده مش سعر بره يعني. تمام. برا السنه اللي فاتت كانت بتتباع ب 1100. تمام. السنه ده هو غالي، يعتبر ده غصب عننا لان دي تعتبر اغلى حاجه عندنا هنا في المكان. ب 750 جنيه، مقاسات خاصه يا جماعه مستورد. تمام. وفي البيكا ده 450، ده خاصه برده، برده مقاس خاص، مقاس خاص يا جماعه ب 450. انا بس بميل لكم كده عشان يبان معانا، كل ده ب 450. 450 طبطين الستان من جوه، كل ده ب 450، مقاسات خاصه. بالظبط. تمام. سويت شيرتات مبطنه، سويت شيرت مبطن كابيشو، عامل كام ده؟ 200 جنيه. ده ب 200، ده ب 200 وبر. تمام، حلو قوي. مصري ولا مستورد لوكس؟ لا ده مصري بس شغل عالي يعني، حاجه لوكس محترمه، خامه نظيفه جدا يعني. تمام. 200 جنيه ده كله ب 200 جنيه. 200 جنيه. مقاسات لحد كام؟ لغايه 5 اكس. لحد 5 اكس ب 200 جنيه. 200 جنيه، كل ده ب 200 جنيه. بصوا كده معانا، كل ده معانا ب 200 جنيه، مقاسات خاصه يا جماعه ب 200. حاجه زي كده سوسته بس اللي هي الخامه البندكس. البندكس تبطين قطيفه. تمام. بره غطس وجوه قطيفه. 350 جنيه. 350، ده بندكس. ممكن ترفعوا لنا ناخد سكرين؟ ده مقاسات خاصه. عشان مش لاحقين كده. ده مقاسات خاصه يا جماعه، بندكس تبطين قطيفه. ده مقاسات خاصه. تمام. كل ده تبطين قطيفه بكام؟ 350. 350 جنيه بندكس تبطين قطيفه يا جماعه. دي ولا تكبر ولا تنسل ولا اي حاجه، لو في حاجه بتاعتي. تمام. على مرتجع يعني. اغسل بوظ وهات على راي جرجس. كده 350 جنيه. 350 جنيه حاجه قمر كده، كل ده تبطين قطيفه من جوه، تحفه. حلو جدا ده. كان الهاج دي الحكايه دي. عايز اقول لك ده تحفه قوي. 3 اكس من كام؟ من لارج ل 3 اكس. وعامل كام؟ 350. 350 لحد 3 اكس بندكس تطشين قطيفه. عايز اقول لكم الخامه رهيبه رهيبه، حلو قوي قوي. ده مصري بتاع لوكس. تمام. 350 جنيه. كل ده ب 350 تطشين قطيفه يا جماعه. زارا 350 جنيه. حلو قوي قوي، ده 3 اكس منه. 350 جنيه. بصوا الالوان والشياكه، كل ده ب 350. 330 جنيه. 330 جنيه يا جماعه. 330 جنيه مش 350. بصوا كده، ده كله تبطين قطيفه 330 لحد 5 اكس. 330 جنيه، يعني احنا هنشيل 20 جنيه مرزتنا، هناخد 10 جنيه بس. تمام، لحد 5 اكس؟ لغايه 3 اكس. لحد 3 اكس. 330، لغايه 5 اكس ده 350. تمام، ال 5 اكس ب 350 وال 3 اكس ب 330، يعني ده 330 جنيه. 330. حلو قوي قوي ولونه تحفه. الالوان كلها حلوه قوي، وبرده نفس القصه مبطنه بس كل ده تبطين قطيفه برده يا جماعه. بصوا باين معانا 330. 330 330 كل ده 330. اللي بيحب بقى السوسته او المقفول وكله تبطين قطيفه، ده حاجه زون بكابيشو كده. تمام، 330 جنيه تبطين قطيفه يا جماعه. سعر جاكيت على فكره، لان ده جاكيت. تمام. دي تتلبس شتاء. انا عايز اقول لك تحفه، وبرد ورعد. وفي منها ترنجات كمان غطس مبطنه قطيفه برده. بالظبط كده، كنت جايبه منها، حلو قوي قوي، غسيل ولبس بصراحه. كل ده ب 330. 330 جنيه. كشمير، كشمير ده 330. ده برضه 330. 330. بصوا كده، ده الكم من هنا في نقش، ايه الجمال ده؟ ده مبطن قطيفه يا جماعه، ده جاكيت ده ب 330. ده لو اتعمل له بنطلون والله جاكيت تحفه. كنا بعناه ترنج ب 700 جنيه والله. والله العظيم حكايه ب 330. 330 جنيه. تحفه ده والله العظيم، ده ما يتسابش برضه، واسالوا عليه، الخامه بتاعته محمله قوي. بس ده والله عليا اغلى، بس انا حسبته بالعرض 330. الجاكيت.
ده جوخ بلطو جوخ. ده جوخ. حلو قوي. ب 650 جنيه. ده ب 650. اه ده اللي هو بلطو جوخ اللي هو القصير. 650. ده ب 650 جنيه. في منه غوامق ولا فواتح بس؟ في الرصاصي وفي الكافيه وفي الكحلي. تمام. 650 جنيه. بصوا كده معانا، ده اللي هو الجوخ يا جماعه. بالظبط كده. بصوا كده ده هيبقى ب 650 جنيه جوخ. مقاسات لحد ايه؟ لغايه 3 اكس او 4 لحد 3 و 4 اكس. هو مقاساته خاصه عموما يعني. حلو قوي قوي. بصوا ال 650 جنيه. بكل الوانه ب 650. كل الالوان متاحه. غوامق وفواتح ب 650. عندنا منه كميات. تمام تسلم ايدك. حلو قوي قوي. كشمير. الكشمير. امسكي خامه الكشمير واحكي لهم بقى على الكشمير. يتلبس تحت قميص، يتلبس تحت بابا، يتلبس لوحده، يتلبس تحت فوق الجاكيت. اه حلو قوي قوي. ده بقى بيلبسوه يطلعوا القميص منه كده اللي هي بتبقى شكله شياكه. بكام ده؟ ده لارج اكس 2 170. 170 لارج واكس 2 170. ده الكشمير المستورد. بالظبط كده 3 4 5 180. تمام فرق 10 جنيه بين المقاس الصغير والكبير. اه 6 7 8 190. يعني كل ثلاث مقاسات بيزودوا 10 جنيه. 70 80 90. 170 180 190. تمام كده. موجود مقاساته لحد 7 و8 اكس. 8 اكس. لحد 8 اكس. 8 اكس ده لبس 12 اكس. تمام الكشمير يا جماعه لحد 8 اكس. حلو قوي. ده اللارج بتاعه تحفه. بصوا الخمسه يلبس معانا كبير قوي. تسلم ايدك تحفه. الوان برده متاحه منه. كل دي الوان متاحه. بصوا معانا كده الجمال ده. كل ده كشميرات. الشغل ده كله مستورد ولوكسيات يا جماعه. لحد 3 اكس. 3 اكس و5 اكس. 3 و5 و7. 180. 6 و7 و8. 190 جنيه. تمام تسلم ايدك. حلو قوي قوي. تمام. وادي اللون الكافيه كمان اهو. عايزه اقول لكم الوانه كلها ما شاء الله عليها. بصوا ده اللي هو الكشمير يا جماعه. كل درجات الوانه زي ما انتم شايفين موجوده. بصوا الوانه كلها، كل الوانه حلوه جدا. بصوا لحد هنا كل ده الوان الكشمير معانا. بصوا بصوا حلو قوي قوي قوي. تمام. مقاسات الخاصه الجنس مقاسات خاصه 50 250 جنيه. 250. طب افرض لنا احنا مش لاحقين نشوف كده. بصوا ب 250. 250 جنيه. تمام تسلم ايدك. 250 مقاسات خاصه يا جماعه. ده مستورد ولا مصري لوكس؟ ده مستورد. مستورد ب 250. 56 ب 250 جنيه. تمام ب 250 جنيه. 250 جنيه. كل ده بيك سايز يا جماعه ب 250. 250 جنيه. بصوا كده كل ده معانا ب 250 جنيه زي ما انتم شايفين. وعندنا بنطلون من 40 ل 50 180 جنيه. 180. شباب محجر اللي هو بتاع زارا. اللي هو المستورد برضه. اللي هو العرفان او زارا. تمام. عامل 100 وكام؟ 180 جنيه. 180 من 40 ل 50. من 40 ل 50 ب 180 جنيه. من 40 ل 50 180 جنيه. بصوا كل ده ب 180 جنيه. بالظبط كده. تمام تسلم ايديك. كل ده ب 180. 180 جنيه مقاسات خاصه. تمام. من 40 ل 50. من 40 ل 50 ب 180. نورتونا وشرفتونا. وزي ما اتفقنا اللي هيعمل لايك وشير وسبسكرايب ليه خصم في الفاتوره ان شاء الله، خصم حلو. والاسعار دي اقل من اسعار السنه اللي فاتت، والسنه دي المفروض كنا نزود على الحته 200 جنيه، مفيش الكلام ده، اقل من السنه اللي فاتت ب 50، والبيت السوداني هو البيت السوداني. تمام. شكرا. عندنا شحن بالقطع لكل المحافظات. كل المحافظات من اول اسكندريه لاسوان. تمام عندنا شحن بالقطع يا جماعه. هسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو ولينك التليجرام واللوكيشن بتاع المكان في اول تعليق مثبت. ما تنسوناش في لايك وشير. واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا دلوقتي واقفين قدام ممر الجوهري في شارع الجيش في العتبه. اقرب محطه مترو هتكون محطه مترو العتبه، ولو جايين من اتجاه محطه مترو العتبه هتسالوا على اول شارع الجيش اللي على اول كوبري الازهر زي ما انتم شايفين. ده اول شارع الجيش مشهور ومعروف جدا في العتبه. اول ما تنزلوا من المترو اسالوا عليه. هتفضلوا ماشيين ومكملين لحد ما توصلوا عند جمبري العتبه. بصوا هعمل لكم زوم برده. ده جمبري العتبه اللي انتم شايفينه قدامكم ده. احنا هندخل الممر اللي جنبه اللي اسمه ممر الجوهري. ده لو انتم جايين يا جماعه من اتجاه محطه مترو العتبه، ولو جايين من محطه مترو بقى باب الشعريه هتيجوا من الاتجاه التاني اللي انتم شايفينه ده. هعمل لكم زوم برده. محطه مترو باب الشعريه في الاخر عند العماره البيضاء اللي انتم شايفينها دي، محطه مترو باب الشعريه. اول ما هتخرجوا منها هتلاقوا نفسكم اصلا في شارع الجيش. هتفضلوا ماشيين ومكملين، هتعدوا مول سيبس وتسالوا برده على جمبري العتبه. هتخشوا الممر اللي جنبه اللي اسمه ممر الجوهري. بصوا هتوصلوا عند جمبري العتبه وتدخلوا الشارع اللي جنبه ده اسمه ممر الجوهري. انا بديكم العنوان بالتفصيل عشان ما تسالوش اي حد خالص، واطلعكم المكتب بكل سهوله. هندخل مع بعض كده في الممر ده ونفضل مكملين، واي علامه كده مميزه هتقابلنا هوريها لكم برضو. هنفضل ماشيين ومكملين في اول الشارع كده. هتلاقوا قصر العز اللي انتوا شايفينه ده، هنكمل ونمشي بعده برضو تاني كده. العنوان سهل جدا ومش هتحتاجوا تسالوا حد لانه مش جوه شوارع كتير، ويعتبر
على الشارع العمومي بتاع شارع الجيش، وهيقابلنا كمان هنا بقى، ده محل التوحيد، احنا هندخل من الشارع اللي جنبه على طول. يعني بصوا ده محل التوحيد، هندخل الشارع اللي جنبه ده على طول وهنطلع مع بعض اول باب عمارة يمين يقابلنا، اللي هي عمارة الجوار يا جماعة تحت الشيخ عزب بتاع الشرابات، ده مشهور جدا في قلب العمارة دي. يعني اسألوا على عمارة الجواري او العمارة اللي موجود فيها الشيخ عزب بتاع الشرابات. هنطلع مع بعض كده للدور التاني علوي، ادي اول دور طلعناه معاكم زي ما انتم شايفين. العمارة تعتبر كلها يا جماعة جملة، بس البيت السوداني هيدينا قطاعي بسعر الجملة، ودي الميزة اللي مميز بيها متابعين قناة يوميات مكة. اول ما نطلع الدور التاني علوي كده هنحوة شمال، على طول هنلاقي في الوش كده البيت السوداني، ده اللي عملنا منه الجولة النهاردة، وهتاخده بنفس اسعار الفيديو. ما تنسوش تقولوا ان انتوا تبع قناة يوميات مكة عشان تاخده بنفس اسعار الفيديو. بحبكم في الله، ما تنسوش لايك وشير، واشوفكم على خير.